مساء الخير عليك سيداتي في كل مكان. معك خبيرة التجميل والبشرة ليلى. هاي حبايبي، ان شاء الله تكونوا بخير وفي اتم الصحة يا رب. جايين نتكلم في موضوع كنا انا واحدة منكم كنا فاقدين الامل فيه، او لما تيجي تسألي على وصفة طبيعية يقولك لا طبيعية او غير طبيعية، لا الموضوع ده ملوش حل. هو ايه يا ليلى؟ هو الشيب. مشكل الشيب كل ما نسأل حد يقولك لا ما تصدعيش نفسك، ده ملوش حل، ما دام بتصبغي يبقى انت هتعيشي طول عمرك كده. انا واحده من الناس اللي كان شعري بني غامق، ولما بيكون في الصيف بيبتدي عامل زي العسلي، وانا بحب اللون الاسود، كنت مع عشق اللون الاسود. فابتديت اصبغ وانا صغيره قوي صراحه، ابتديت اصبغ وانا في العشرينات. اول سنه للصبغه ابتديت اصبغ، ابتديت احس اني بيجيلي ابتدي يطرطق فيا الشيب، خصوصا في الحته دي. ابتداني من الحته دي والله فاكره. تخيلوا اول سنه، حتى يعني ما طولتش في الصبغه، وسنه عن سنه ابتدى الشيب يبقى ابيض رمادي يعني كده ارجنتي. ابتدى الموضوع يضايقني، وابتديت ان انا مضطره اصبغ عشان الشيب ابتدى يطلع بطريقه غريبه. وسنه بعد سنه بيكتر لغايه ما بقيت اصبغ مرتين في الشهر وساعات اكتر، لغايه صراحه ما ابتديت افكر ان انا اعمل زيت لتساقط الشعر. اول ما اخترعت الزيت ده انا كنت حاطه فيه اكتر من عشبه من جميع دول العالم. ابتديت انا النوع شعري بزيت دهني، فالزيت لما بعملها بترطب لي الشعر وبتزيته اكتر، كل ما اغسله كاني مش غاسله. فالزيت دي صراحه ابتدت تقلل لي من الشيب. قلت لي بقى ما اعملش بديل الزيت دي بالميه واحط فيها، ما احطش فيها كتير عشان مش زي الزيت. عملت اعشاب معينه وغليتها بالميه وبس، وابتديت ارش بيها شعري. فابتديت احس اني المده اللي انا كنت بصبغ فيها حتى 3 مرات في الشهر ابتديت تقل، بقيت مرتين، بقيت مره. تحس ان الشيب ابتدى يخف. حتى عالجت لي تساقط الشعر، لانه مع الصبغه التساقط مهما عملتي ومهما سويتي شعرك هيقع. فايوه، اللي قال انه مفيش علاج للشيب فصراحه ما دورش. انا اسفه، طولش عليكم. يلا نشوف الوصفه دي، ويا ريت تطبقوها لو عندكم شيب. ردوا عليا قولوا لي جابت معاكم نتيجه او لا، وانا ضامنه انها تيجي بنتيجه. وطبعا برضو انا بتخنق من الناس اللي يعملوا حاجه ويقول لك اول مره ويقول لك لا ما جابتش نتيجه. لا يا حبيبتي، استمري عليها، استمري. مفيش حاجه في الدنيا حتى لو مريضه اي مرض عادي تروح الدكتور بيديكي يعني تختمان ده ممكن تاخدي شهر، ممكن تاخدي 6 شهور، ممكن يكون سنه، ممكن اكتر. فمفيش حاجه بتتعالج ما بين ليله ونهار. ارحموني والله، انا الموضوع ده بيضايقني. انا الوصفه دي بعملها والله حتى ما بعملهاش كتير، صدقوا. انا كل ما بحب اخد حمام مغربي بجد بعملها مرتين في الاسبوع، او مره يا ستي مره. انا الحمام المغربي بعمله مره بس، ومره واحده في الاسبوع برش شعري وجابت معايا نتيجه. تخيلوا، لانه الاعشاب دي بتحفز الميلانين عندنا اللي بتموتها الصبغه. الاعشاب دي بتحفز الميلانين، فعشان كده بتجيب نتيجة. زي الحاجات اللي احنا بنحفز بيها الكولاجين في البشرة، فبتجيب نتيجة، لانه الجسم لما يبطل يجيب كولاجين كافي للبشرة فدي بتعجز. زي الميلاتونين بالظبط.
لما احنا بنأذيها كده بالحاجات الكيماويات وده، فهي الميلانين ما بتعملش دورها كويس، بتقل وبتختفي. فاحنا عشان نرجعها بنعمل لها حاجات تحفزها، زي تساقط الشعر احنا بنضطر نعمل له الميكونيدلين، نحفز البشرة كده، نشكشكها عشان تحفز النمو البوصيلات اللي فيها. بس الموضوع سهل وبسيط. خدي الوصفة دي وأكيد هتدعيلي، والله العظيم ما بكدب عليكي، أنا هي دي كانت مشكلتي في الحياة. حتى ماما كانت بتقول يا بنتي انتي كده هتوقع شعرك كله بكتر الصبغة. اهو لا، بعمل ايه؟ ما عنديش حل، الشيب يطلع، هعمل ايه؟ مفيش. يلا بينا نشوف الوصفة. انا هنا خدت كركديه معلقه كبيره، وبعدين معلقه حبه سوداء، معلقه قرنفل، وخدت كمان معلقه كزبر ناشف، وخدت معلقتين كبار تقريبا بتاع ورد، ايا كان ورد البلدي يكون احسن، وخدت اكليل الجبل معلقتين كبار، وبعد كده اخدت اوراق السدر مطحون، ولو عندك مش مطحون برضو حطيه مش مشكلة. وبعد كده خدت معلقة كبيرة زعتر، وبخلط المكونات واسيبهم يغلوا على النار كويس، وبعدين اخليه يبرد واصفيه واحطه في ازازة كده سبراي. ببتدي ارش على الجذور الشعر، طبعا مش ضروري على الشعر كله، احنا عاوزين الجذور بس. ونبتدي نعمل لما نخلص مساج. لو حطيتي طبعا الكمية على حسب طول الشعر، انتم مش مقيدين تعملوا زينا شعر قصير. ولو فضل معاكي ممكن تسيبيه في التلاجة وتستعمليه مرتين في الأسبوع. ما تعمليش كمية كبيرة عشان برضو ما يبوش. الكمية اللي تسيبيها في التلاجة مدتها مرتين في الأسبوع.